Azul fellawen، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا نوال. فيديو تاع اليوم كما تشوفوا في ال parc aquatique في دائرة عين مليله في ولاية ام البواقي، ورحنا للبلاصه هذه هكذاك على 5:30 تاع الصباح من بجاية، ورجعنا في الليل هكذاك على 10:30 تاع الليل. نتمنى vraiment يعجبكم ال vlog. Bien sûr الا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like، واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يصلكم كل شيء جديد. Et bien sûr بارطاجوا الفيديو هذا مع اصحابكم احبابكم هكذاك pour que تشجعوني اكثر واكثر. إيه هنا كما تشوفوا نستنى من بنات خواتي يهبطوا من ال toboggan هذاك اللي يكون في الوسط، هذاك اللي تشوفوه sur la gauche، هذاك لازم تديروه ب la bouée. Sinon هذاك sur la droite هذاك معليش تقدروا تديروه بلا la bouée، mais sinon la pression الماء ما يطلعش للفوق. Après غلقوها هذيك، ما يلعبوش بها، juste تمشي اللي في الوسط وهذيك sur la gauche. Et البلاصة هذه vraiment la musique à fond. صراحة ما قدرتش نتكلم هناك tellement les droits d'auteur، كيما على بالكم اليوتيوب ما نقدرش. واو، مساج مجاني. وصلنا لنهاية الفيديو. ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. À la prochaine ان شاء الله. Bye bye.